ألا أيها الظالم المستبد، حبيب الظلام عدو الحياة، سخرت بأنات شعب ضعيف وكفك مخضوبة بالدماء. لن يمر دم اتحد الآن مع الشهداء، لن يمر وشرعت صدري لأحمي الجدار، لن يمر وإن عبروا على جثتي لا خيار. والله لن يمروا ما يذلنا كان القهار، فإن عبروا على الجثة لا خيار. باش نعيشوا رجال، باش نعيشوا أحرار، باش نعيشوا نقولوا للحكومة non passerà. أنا أؤمن بالله والإسلام ديني، مسلما أبا عن جد والسياسة لا تعنيني. بعد الثورة حقوقنا ضاعت، بربي قل لي ويني باش نحكي من غير خوف ونطلب المولى يحميني. وين كانوا الأحزاب وقت اللي زيني يقمع فينا، ما هم هربوا من البلاد وفي ساعة ما نكروا فينا. بعد دخلوا طيارة ورجعوا كي سمعوا بينا، طردنا ديكتاتور وجبنا الحرية بيدينا. جاو غارونا على ثورتنا بعد ما تجرحنا ومتنا، قسمونا يمين يسار وحبوا يدخلوا فينا الفتنة. دم الشهيد راح خسارة مانا في رغبتنا، معانا non passerà وباش نواصلوا ثورتنا. كي قلعنا زين كرسي الرئاسة ولا ايسي، يا اخي لعبونا اللعبة وعملوا المجلس التأسيسي. مشيت قيدت وانتخبت باش نرتاح لابو عزيزي، وما في باليش ورا الستار اختاروا رئيس. حاطين رئيس وماريونات ومن بعيد يتحكموا فيه. الآية دي الخفية، الفاعل هو المفعول به. تونس بلد العجائب البوليس يسير فيه، اللي يحكم فينا طمش والعميان تقود فيه. ساعات تونس تتكب وكل يوم ماشي ويميل، مادام اللي يحكم فيها للامريكا عميل. يلي دمرتوا البلاد وتحبوا تردوا تونسي ذليل، حسبنا الله فيكم نعم الوكيل. non passerà معانا والله لن يمروا، مهما يطغاو قدامنا باش يتذلوا. حاضرين للحرب ومن المقاومة لن نملوا، عادي يقتلونا لكن والله لن يمروا. non passerà معانا والله لن يمروا، مهما يطغاو قدامنا باش يتذلوا. حاضرين للحرب ومن المقاومة لن نملوا، عادي يقتلونا لكن والله لن يمروا. système de merde الوضع في البلاد يكرس، باش تعيش في تونس لازمك في الطحين مزرس. يقصبوا في البلاد والشعب قاعد يتفرج، الحكومة حشاتوا معانا واحنا نقولوا ربي يفرج. فرضوا علينا نعاملوا البوليس باحترام، وعلينا رفعوا الحقوق حتى في الاعتصام. تونس عادتها الشهرية ما تجيهاش بانتظام، اللي كان ممنوع قبل الثورة توا ولا حرام. البوليس في خدمة الشعب بينا عليه، ضيع عروف الناس هو وعرفوا اللي موصيها. في الشارع كي تشد مواطن ما تمدش يديك عليه، وكي تهزو للمركز بالمطراك افرح بيه. الشعب التونسي يكرس تيقر وتقهر، اشو مليون بطال اليوم يلوجوا على العمل. اللي سيروا في البلاد ردوا تونس تحت ضرش، تستنى من حكومة رئيسها ناقص نظر. هزينا للهاوية والشعب ضايع مخدوع، تتكلم على حقك يقولوا لك ممنوع. كي نسمع كلمة تونس حرة نولي نضحك بالدموع، القفة واجب وطني خلاصة الموضوع. يا حكومة العارة راهو الشعب مش بهيمة، يا حسرة كي كان غافل ما يفهم والو سكيمة. منبطش الشعب اختار خاطر تشوف الجحيم، عقليتنا non passerà تخرج من الصميم. من الضرب ما يكسرش الشعب يزيد يقويها، معانا كان العالي اللي ما يقدر حد عليه. يا حكومة المخور قانونك ما على بالي بيه، معانا لن تمر ودستورك امسح بيه. non passerà معانا والله لن يمروا، مهما يطغاو قدامنا باش يتذلوا. حاضرين للحرب ومن المقاومة لن نملوا، عادي يقتلونا لكن والله لن يمروا. non passerà معانا والله لن يمروا، مهما يطغاو قدامنا باش يتذلوا. حاضرين للحرب ومن المقاومة لن نملوا، عادي يقتلونا لكن.